أعلن الجيش الأمريكي أن قواته اشتبكت مع 6 طائرات مسيرة للحوثيين فوق جنوب البحر الأحمر. وأشار الجيش الأمريكي إلى أن 5 طائرات سقطت في البحر الأحمر، فيما حلقت السادسة إلى داخل المناطق الخاضعة لسيطرة الحوثيين في اليمن. وفي سياق متصل، اندلع حريق على متن ناقلة نفط ترفع علم بنما وتعود ملكيتها للصين بعد إصابتها بصاروخ من قبالة اليمن. وذكرت القيادة المركزية الأمريكية أن السفينة تعرضت لأضرار طفيفة وحريق على متنها، حيث تم إخماد الحريق دون أضرار، وواصلت الناقلة رحلتها.